متعودين عليا طبعا. حلقاتي كلها من داخل غرفة العمليات، من داخل المركز، من داخل العيادة، ولكن النهاردة أنا طالع قاعد على سرير جوه أوضة نوم، بقى إضاءة خافتة بألوان هادئة. الحقيقة اللي أنا قاعد فيه دون هو ده مختبر النوم، وهو ده الحقيقة إن شاء الله هيكون كلامنا كله على شخير النوم ومختبر النوم. زي ما حضراتكم عارفين ان الشخير هو انقطاع نفس وقله اكسجين ولخبطه اكسجين، كل ده بيحصل اثناء النوم. طيب مش قبل ما نعرف وندخل في مختبر النوم لازم نعرف كلمه نوم يعني ايه. النوم هو حاله استرخاء لكل اجزاء الجسم بعضلاتها بالمخ بكل شيء. لكن ما تيجي نعرف الاول احنا بننام، لكن اهميه النوم ايه؟ هتستغربوا معايا جدا لما تعرفوا ان النوم، على فكرة الكلام ده كله كلام أبحاث، ما هواش كلام مرسل ولا كلام مجلات ولا جرايد. أهمية النوم هو المحافظة على الوزن. بمعنى إيه؟ النوم بيظبط هرمونات جوه الجسم اسمها هرمون الجريلين والليبتين. الجريلين والليبتين ده هرمونين مهمين جدا لتنظيم الشهية وتنظيم استهلاك الأكل. عشان كده اللي بينام كويس وبياخد كفايته من النوم عادة بيبقى محافظ على وزنه. النوم بيحسن الأكسجين جوه المخ، يعني بيحسن التركيز، بيحسن الأداء الرياضي للرياضيين. النوم بيقلل حدوث الأمراض المزمنة زي السكر وأمراض القلب والجهاز الهضمي. النوم بيزود المناعة، النوم بيقلل الاكتئاب. هتستغربوا جدا لما تعرفوا إن اللي بياخد كفايته كمان من النوم بيعمل النوم الكفاية، بيصلح التشوهات وبيساعد على بناء الأنسجة. يعني لو واحد عنده جرح ونام كويس الجرح بيبتدي يلتئم بطريقة ممتازة. النوم كمان اللي بياخد كفايته من النوم بيساعد على نمو الأطفال، بيساعد على زيادة المناعة، بيساعد على ارتفاع الطاقة. الكلام ده كله كلام أبحاث وكلام علمي. طيب ما تيجي نعرف مع بعض عشان ننام يعني ايه كلمة نوم، ويعني ايه بنخش في النوم، يعني ايه نوم عميق. لازم نعرف حاجة اسمها مراحل النوم. مراحل النوم الحقيقة 4 مراحل. مرحلتين بداية نوم، مرحلتين بعد كده هم مراحل النوم العميق، واللي بيحصل فيهم كل الحاجات والوظائف اللي انا قلتها قبل كده. المرحلة الأولانية هي بتاخد تقريبا 5 دقايق، وهي مرحلة الدخول في النوم. هي مرحلة ما بتستغرقش كتير الحقيقة، اللي هي فيها بنبقى مدروخين حاسين بكل حاجة حوالينا، واحد فتح الباب، واحد راح، واحد جه، واحد ندى، كل ده بنبقى مركزين فيه، ولكن بنسبة بسيطة جدا وبتاخد لها من 5 دقايق. المرحلة اللي بعديها بتاخد لها تقريبا برضو من 5 دقايق ل 10 دقايق، ودي بيقل فيها ضربات القلب، بيقل فيها معدل التنفس، ودرجة الحرارة بتبتدي بتاعت الإنسان تقل شوية. لكن المرحلتين الأولانيين دول الحقيقة ما بياخدوش وقت طويل. لكن خلونا نخش في المراحل المهمة للنوم، اللي هي المرحلة الثالثة والرابعة. المرحلة الثالثة والرابعة دي هي أهم مراحل النوم، اللي ما بيعرفش يوصل لها أو اللي بيخش فيها ويخرج منها بصفة غير منتظمة هي بتلخبط الدنيا. وهي دي مشكلة الشخير، مشكلة انقطاع النفس، مشكلة لخبطة الأكسجين وكفايته، هي دي بتحصل في المرحلة الثالثة والرابعة. المرحلة الثالثة والرابعة الحقيقة بتاخد لها فترة عشان ندخلها ونخرج منها، تاخد لها تقريبا ساعة. الساعة دي بيحصل فيها النوم العميق. النوم العميق اللي احنا كل أجهزة الجسم بقى بتبتدي تسترخي بجد، العضلات كلها بتسترخي، البلس أو النبضات القلب بتقل قوي، درجة الحرارة بتقل، الجهاز التنفسي وعدد دخول وخروج الهواء بيقل كتير جدا عن المرحلة الأولى والثانية. لكن هي دي المرحلة المهمة جدا. أما المرحلة الرابعة هي مرحلة الأحلام، والدخول بقى في النوم عميق جدا وبنحلم، وبتبتدي حركة العين مهمة جدا في كل اللي قلته. حركة العين بقى بتبتدي تقل جدا جدا جدا. عندنا بقى كلام مهم جدا تاني المفروض هنقوله. كلنا عايزين طبعا نخش في المرحلة الثالثة والرابعة. طيب سؤال، لو ما دخلناش في المرحلة الثالثة والرابعة ايه اللي هيحصل
مشكله لو ما دخلناش فيها، وايه سبب عدم دخولنا في المرحله الثالثه والرابعه؟ هو مشكله الشخير وانقطاع النفس ومشكله في مجرى التنفس تخليك ما تعرفش توصل للمرحله الثالثه والرابعه اللي هي اللي هي مرحله النوم العميق. سؤالنا تتشخص ازاي المرحله الثالثه والرابعه دي ومراحل النوم المختلفه والشخير بصفه عامه؟ تتشخص مراحل النوم بتتشخص بالكشف العادي. بنبتدي نشوف ايه سبب توقف النفس، ايه سبب الشخير. زي ما قلنا ما اسباب الشخير اسباب كتير جدا مش موضوعنا النهارده ليها، لكن النهارده هنعرف فحوصات الشخير ايه، والفحوصات اللي نعرف بيها مراحل النوم. اهم حاجه عندنا هو دراسه النوم او مختبر النوم اللي احنا بنسميه بوليسومنوجرافي. يعني ايه؟ يعني ايه مختبر النوم، ويعني ايه نعمل دراسه للنوم، ويعني ايه ازاي نعرف مراحل النوم بتفاصيله الدقيقه. المكان اللي احنا فيه ده هو ده مختبر النوم. يعني ايه؟ مكان مجهز زي ما انتم شايفين، اوضه نوم مجهزه لدراسه كل تفاصيل النوم. يعني اوضه نوم فيها سرير، فيها غطيه، فيها تلفزيون، فيها تكييف، فيها حمام خاص بيها، فيها ازاز زجاج عازل، الوان مخصوصه لراحه المريض، اضاءه خافته. كل الكلام ده يعني تقريبا انت قاعد في فندق 7 نجوم. الاوضه دي طبعا المريض بينام فيها، لكن هو السؤال هل الاوضه دي بس هي دي مختبر النوم في كل؟ لا، الاوضه دي جزء من المختبر ككل. الاوضه كمان خارج هذه حجره النوم بيبقى فيه حجره مخصوصه للطبيب والفني اللي موجود، بيبقوا موجودين مع المريض. الطبيب اهميته او وظيفته هو ان هو بيدرس وبيشوف وبيلاحظ المريض اثناء فترات انقطاع النفس، عشان عندنا مرضى فانقطاع النفس عندهم بيبقى في منتهى الخطوره وممكن يخش في غيبوبه، فالدكتور بيبقى موجود لكده. الفني الموجود مختبر النوم بيبقى موجود عشان الاجهزه اللي بتبقى موجوده مع المريض بيبتدي يتابعها. لو في زي ما بيقول كده كابل وقع، ميكروفون وقع، حاجه محطوطه اتغيرت، بيخش عليه وهو نايم ويركبها له مره ثانيه، وبيتابع على شاشه كمبيوتر كل الكلام ده. طبعا كل الكلام ده تحت كاميرات موجوده جوه الاوضه بتلاحظ كل حاجه. الاجهزه اللي موجوده عايزين نوريكم الاجهزه اللي موجوده. ده جهاز بسيط من ضمن الاجهزه اللي موجوده. ده جهاز طبعا جهاز طبعا اسمه لوفنشتاين. ده جهاز الماني من احدث الاجهزه اللي موجوده في العالم. بيتعلق على المريض وبالكل الداتا بكل الكابلات اللي حضراتكم شايفينها اهي. كل الحاجات دي بتتعلق، وكل واحد كل كابل منهم بيخش في جزء مخصوص، وبيبقى المنظر ده بالظبط. العيان بيعلقه في صدره وهو نايم كده. وكل الاجهزه دي سواء كان كابل في الانف وكابل في الحنجره وكابل على الاحبال الصوتيه وكابل على البلس عشان يشوف النبض بتاعه والاكسجين بتاعه، وكابل على الصدر وكابلات على الراس عشان تقيس دراسه قياس المخ اللي احنا بنسميه طبعا رسم مخ. كل الكلام دون. طيب العيان بيجي هنا ازاي؟ المريض بيوصل هنا ازاي؟ وبنوصله ان هو يعمل دراسه نوم ازاي؟ الكلام ده كله طبعا بيحصل ان هو العيان بيجي الاول بيكشف عادي خالص في المركز. بعد ما بيكشف في المركز الكشف العادي ببتدي اعمل له المنظار. بعد ما بيعمل المنظار ببتدي اعرف هل هو مريض محتاج ان هو يتعمل له دراسه نوم لان هو لسه ما اتشخصش، ولا اتشخص تمام. لا، لما بنعرف ان هو محتاج دراسه النوم بياخد ميعاد، بيجي بيتعمل له تقريبا بيتعمل له قبل ما بيجي مختبر النوم بيتعمل له فحص بقى شامل. بيتعمل له قياس الطول، قياس الوزن، ورقه برضو زي دي اهي. دي ورقه القياسات بيقيس فيها كل حاجه، قياس الطول، الوزن، البلس، الاكسجين بتاعه وهو صاحي قد ايه. بنعرف وزنه وطوله قد ايه زي ما قلنا. بنعرف كمان فتحه بقه شكلها عامل ازاي. بنشوف سنه ووزنه وجنسه، حاجات كتير جدا تقريبا 20 حاجه بناخدها منه. الى جانب بنعمل له شويه تحليلات كمان. تحليل الغده،
تحليل دم عشان نبقى مطمنين ان ما عندوش اي مشاكل ممكن تاثر على نومه وهو نايم. بعد الكلام ده كله بنديله ميعاد، له بكره ان شاء الله مثلا بيجي يكون موجود في مختبر النوم الساعه 9 بالليل او 10 بالليل. في شويه ارشادات مهمه جدا، ورقه ارشادات بياخدها. الورقه دي خاصه بالمريض بتاع النوم. يعني ايه مكتوب فيها؟ ببساطه مكتوب فيها مثلا لازم يصحى بدري جدا، حاجه الساعه مثلا 5 6 الصبح، ما ينامش طول النهار. ممكن يخرج، ما يشربش شاي، ما يشربش قهوه، ما يشربش حاجات منبهات. الكلام ده كله مهم جدا عشان يبقى جاي لنا جاهز، وزي ما بيقولوا كده جاي تعبان مش شايف قدامه، عشان اول ما يحط راسه على السرير يبتدي ينام ويخش في النوم الطبيعي اللي هو ممكن يخش فيه وهو في البيت بتاعه. زي ما انا قلت بيجي لنا الساعه 10، بيخش ياخد الشاور بتاعه عشان يبقى فريش كده. بعد كده يبتدي يخش اوضه النوم هنا، يبتدي يجي الفني بتاع مختبر النوم يركب له الجهاز اللي حضراتكم شايفينه دون بالاجهزه بتاعته بالكابلات بتاعته، وبيبتدي ينام على الساعه 10 10 ونص 11 بالكتير. ينام من 11 بالليل لغايه 7 الصبح، نوم باسترخاء. طيب طول الفتره دي بنقيس فيها ايه؟ بنعمل ايه؟ هو بيبقى نايم طبعا هنا تحت الكاميرات وتحت الاجهزه اللي متوصله بحجره الطبيب بالجهاز اللي موجود في اوضه الطبيب مع الفني. بيقيس فيه بقى كل حاجه، بيقيس كل مراحل النوم الاربعه اللي احنا قلناها. بنقيس فيه حركه العين، بنقيس فيه حركه الرجل، حركه التنفس، حركه الصدر، حركه الحجاب الحاجز. بيتعمل له الجهاز، بيعمل رسم مخ، بيعمل رسم قلب، بيعمل وظائف تنفس. كل ثانيه بتعدي بيطلع داتا. الداتا دي بتبقى موجوده جوه. توقف النفس عنده، لو هو عنده مشكله توقف نفس، التوقف بيحصل كم مره وكم مره في الثانيه، ومدته قد ايه، وطوله قد ايه، وشدته قد ايه. بيقيس الشخير مكانه في الانف ولا في منطقه البلعوم ولا في منطقه الحنجره، شده الشخير قد ايه، طول الشخير قد ايه. كل الكلام ده داتا لغايه ما يصحى الصبح الساعه 7 ياخد الشاور بتاعته وينزل على الشاور. كل الداتا اللي بتجي لنا دي بتتجمع، وبعد كده الطبيب بياخدها وبيقعد يدرسها كلمه كلمه، وبيطلع لنا في الاخر المنظر اللي حضراتكم شايفينه ده. دي النتيجه اللي بتطلع، الجهاز بيطلعها اوتوماتيك طبعا. ده المنظر اللي حضراتكم شايفينه، كلها رسم بياني وجرافس بتطلع، 3 ورقات او 4 ورقات بتطلع بكل حاجه في المريض حصلت له خلال ال7 ساعات اللي حضراتكم شايفينه. السؤال الحقيقه اللي بيتسال بقى دايما، يا دكتور هشام يعني هل كل الحالات بتستدعي دراسه نوم ويتعمل لها اختبار نوم؟ الحقيقه عشان نتكلم كلام روتيني وكلام ثيوريتيكال، كل الحالات المفروض يتعمل لها، لكن طبعا مش احنا ما بنبقاش عايزين نكلف العيان زياده عن اللزوم، مش عايزين نعمل لود على العيان زياده. الحاله اللي احنا بنشخصها جوه المركز والمنظار والكشف وشويه والفحوصات اللي بتتعمل تكفي لتشخيص الحاله، بنقول خلاص كده. ولكن في حالات بتضطرنا وحالات كتير ان احنا نعمل لها دراسه النوم. دي هي دي زي مثلا حالات ما بنبقاش عارفين هل توقف النفس، هل الشخير، هل الخنقه بسبب السده موجوده ولا بسبب عصبي موجود في المخ. مركز المخ هو اللي بيعمل توقف نفس. حالات تاني بنشوفها بنبص نلاقي كل حاجه فيه كويسه ولكن عنده شخير وعنده خنقه. السؤال اللي بيفرض نفسه، هل كل الحالات يا دكتور هشام محتاجه ان احنا نعمل لها دراسه نوم ومختبر نوم؟ حقيقه المفروض يعني كروتين وكلام ثيوريتيكال طبعا كل حاله لازم تعمل لها اختبار، ولكن طبعا يعني نظرا لان الحاله الماديه والاقتصاديات والكلام ده كله، احنا بنختار الحقيقه الحاله اللي احنا تحتاج وبتبقى فعلا محتاجين لها ان هو تعمل اختبار نوم. الحالات دي انهي حاله؟ الحالات اللي احنا بنشتبه انه ممكن يكون توقف النفس بسبب حاجه في المخ. سنتر المخ هو اللي بيبعت رساله ان احنا نقول نوقف النفس. الحالات دي لازم نبقى احنا عارفين توقف النفس بسبب حاجه في المخ ولا بسبب حاجه موجوده هي اللي سبب. الحالات تانية مثلا بتبقى حالات بنكشف عليها واللي هي كلها حالات طبيعيه ما فيهاش اي حاجه تقول ان عنده خنقه ولا عنده توقف نفس، فالحالات دي برضو بنطلب لها اختبار نوم. اخر حاجه اللي عايزه اقولها ان اختبار النوم ما بيتعملش بس في
مركز ومختبر النوم عندنا هنا، لا ده احنا كمان عندنا اوبشن وحاجه عاملينها ان ممكن الاختبار يتعمل جوه بيت العيان، ان الجهاز بينتقل، احنا بنسميه هوم سليب، ان العيان بيعمل اختبار النوم جوه بيته وفي اوضه نومه وعلى سريره، والفني بيروح له بيركب له الجهاز ويجي تاني يوم الصبح ياخد الجهاز، والجهاز بياخد كل الداتا اللي هو محتاجها. يا رب النهارده نكون موضوع النوم والشخير ودراسه النوم ومختبر النوم خدتوا فكره كويسه عنه، وزي ما دايما بنقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي الدكتور هشام إبراهيم.